للمزيد حول هذه المنصة الجديدة ينضم إلينا مباشرة من جنيف عبد المحسن العمران، المدير التنفيذي لدى The Family Office. عبد المحسن، أهلا وسهلا بك. أظن أنك بزورخ وليس بجنيف. صحيح، مرحبا أخت كلارا ومرحبا المشاهدين. نعم، في زيورخ شركة بيتيول هي الذراع الاستثماري لشركة The Family Office، ومقرها سويسرا ومرخصة من قبل هيئة سوق المال في سويسرا. نحن واحدة من 265 شركة من أصل 2500 شركة التي لديها هذه التراخيص. ما المختلف في هذه المنصة الرقمية التي أطلقتموها؟ يعني أنتم أصلا عندكم منصة رقمية الآن مفتوحة لعملائكم في دول الخليج، هلا عم تطلقوا منصة رقمية جديدة في أوروبا، في سويسرا تحديدا. صحيح، الحمد لله. هذه المنصة تم إنشائها وبنائها في منطقة الخليج، وتم تنفيذ هذه المنصة بنجاح من خلال مكتبنا المرخص من قبل هيئة سوق المال في الرياض. هذه المنصة تمكن المستثمر في خلال 10 دقائق من إكمال استبيان والحصول على اقتراح استثماري وصفقات استثمارية حصرية، وكذلك يمكن للمستثمر أن يفتح الحساب مباشرة، حيث أننا مرتبطين بالنظام الحكومة الإلكتروني عن طريق شركة يقين التابعة لأبشر. قمنا بأخذ هذه بعد النجاح الذي تم تحقيقه والله الحمد في منطقة الخليج. قمنا بأخذ هذه المنصة ونقلها إلى الأسواق الأوروبية ابتداء بسوق سويسرا. هناك شقين لهذا التوجه الاستراتيجي. أولا، هناك استثمارات تفوق 700 بليون دولار خليجية موجودة في سويسرا لدى بنوك باقية، في معظمها في حسابات جارية، فيمكن للمستثمر أن يستثمر هذه الأموال في سويسرا عن طريق هذه المنصة كخيار. الشق الثاني ألا وهو أن السوق الثروات في أوروبا عبارة عن 13 ضعف سوق الثروات في منطقة الخليج، وهذه المنصة تستهدف المستثمرين الحرفيين في سويسرا ومن ثم بقية الدول الأوروبية. وأيضا تستهدفوا المستثمرين الخليجيين يلي واضعين أموالهم بسويسرا؟ بدون شك. نحن قمنا ببناء هذه الشركة من مبدأ الثقة والشفافية. هؤلاء المستثمرين عندما يعلمون أن هناك من أبناء الوطن من قام ببناء منصة ناجحة في منطقة الخليج ومن ثم نقلها إلى سويسرا وأسواق أوروبا، بعد الاطلاع عليها بالتفصيل والتأكد أنها مطابقة لجميع الأنظمة والله الحمد، تم الموافقة عليها من قبل هيئة سوق المال في سويسرا. طب عبد المحسن، أنتم كمان يعني عم تستهدفوا مستثمرين مش محترفين، لأنه إذا أنتم عم تعملوا لهم، عم تبنوا البورتفوليو لهؤلاء بحسب الشهية لأخذ المخاطر، وأنتم بتقولوا لهم إذا بيستثمروا بسوق الأسهم أو السندات أو حتى بالبرايفت إكويتي، وبالتالي في كل مستثمر غير محترف، صحيح؟ لازم هناك شرط يتطلب أن يكون المستثمر محترف على حسب هيئة سوق المال التابع لها أو السوق الذي سوف يستثمر فيه. تعريفه نعم تعريفه يختلف. على سبيل المثال في أمريكا أي مستثمر لديه دخل ب250,000 دولار لمدة 2 يعتبر محترف. في أوروبا هناك تعريف أخرى. في منطقة الخليج كذلك يعتمد على أي سوق، سوق الكويت، سوق المملكة، سوق الإمارات. كل هيئة سوق المال لديها تعريف محددة. نتأكد دائما من مطابقة كل سوق ونقبل فقط المستثمرين المستوفين لهذه الشروط. طيب، الحد الأدنى لفتح الحساب 300,000 دولار في منطقة الخليج، بالمنصة بسويسرا 100,000 دولار بتوزعوها بين الأصول المختلفة. عم نتحدث عن حتى استثمار بالملكية الخاصة. هل تفتحوا المجال للاستثمار المباشر بصفقات معينة أم عبر صناديق الملكية الخاصة؟ حاليا هي استمرارية اللي قمنا فيه في السابق، صفقات في شركات في خاصة أو في عقار معين. كذلك لدينا برنامج يمكن للمستثمر أن يدخل في برنامج ويتم تخصيص 5 أو 10 أو 20 صفقة على حسب البرنامج الذي يتم اختياره.
في القريب سيكون هناك كذلك الخيار للمستثمر في الدخول في الصناديق الخاصة مثلا لبلاكستون، أبولو، KKR، صناديقهم كذلك التي متوفرة فقط لكبار المستثمرين ب 25 مليون دولار وأكثر. سيتمكن المستثمر من الدخول في هذا النوع من الاستثمار عن طريق هذه المنصة بأسعار جدا ستكون مفاجئة للسوق بإذن الله. طيب بس أنا إذا حتى 100,000 دولار معكم بفوت بال100,000 دولار بصناديق الملكية الخاصة التابعة لكارلايل وبلاك روك، أم في فوت ب يعني مبلغ أصغر من ذلك؟ لا، يمكن توزيع هذا المبلغ بحد أدنى 50,000 لكل صندوق. شكرا لك عبد المحسن. تفضل، بدك تقول شيء بعد؟ لا، كنت أقول أن 100,000 اللي ذكرتيها هتوزع على صندوقين أو إلى صندوق يتكون من عدة صناديق. أتمنى أن أكون وضحت النقطة. بالفعل حاليا، بس بدي أسألك بما أنه عندكم هالاستثمارات البديلة حاليا، برأيك أين هي الفرص الأفضل في ظل الاضطرابات في الأسواق العالمية؟ طبعا نعتقد أدوات الدين هي من أهم الفرص الموجودة اليوم، تعطي عوائد جدا عالية مع توزيعات بدرجة أقل مخاطر من الشركات الخاصة أو العقارات التي نتوقع أن تشاهد أزمة في الأشهر القادمة. يعني الدين الخاص قد ايه عم بيعطي عوائد تقريبا؟ يتراوح على حسب نوعية القطاع ما بين 8 إلى 14%. وتقريبا جارنتيد، مضمونة يعني. الضامن الله سبحانه وتعالى. أهم نقطة أن يتم توزيع هذا الاستثمار على 10 أو 20 صفقة لتقليل المخاطر. شكرا لك عبد المحسن العمران، المدير التنفيذي لدى The Family Office. شكرا جزيلا لك.